يجي الموضوع هذا يسجن 3 مينوت، غادي نعقب ثاني انا البنك الشعبي. البنك الشعبي بوبريسيتو مسكين، من يلقى الخير يصدق توريدي الجني تا شاي تصدق امنيتك محمد السادس تا شاي الشعبي تيشا 20 فرنك. البنك الشعبي ريفيا من يلقى يومين يتبرع يكشى 305,000 اورو وميت يكشى الصندوق كورونا دي كوت ديفوار الا تي واخا ازدنا عاود يريفيني ووارا. البنك الشعبي غيريفيا يصدق يقرانوهم اذا هم يوشع كوتيفوار تقرا انت تيجي الصندوق من يلقى محمد علوي قال الصندوق كورونا ايوا البنك الشعبي يسي 300 يعني راني نشين 320 مليون سنتيم يكشاسنت داري غالو منايا في النتيجة الجريدة اليومي قان لكم نرى ما حد نجبد الموضوع مرات روح مغال الجريدة لكم لا دي الفيسبوك لا دي لكم.com التفهم ذيني ذاني تنقارسني ريفيين مساكين قزيت شي زماي وخايا مني نقارسني ريفيين ذي الوقت إذي كني وجين البنك الشعبي نطرم يخفنوهم الطاروان وهم الوالدين وهم ذاني تادي أوروبا سمحن دايوم أخا كني وتمنضام عادة قدي وذان عادة قاين ديني بيرات مساكين أموثن عادة قاين ديني بيرات ذي الوقت ذي وذان تقن تليفوني البنك الشعبي باش هادي أساسا يسي غير ميت أصني غا صندوق الموت يحشى يوم درهات باب البنك الشعبي أي ريفيان ذي الوقت ثا مين يلقى سيدي ثوم البنك الشعبي وميت قاعد ذي الشمس مين يلقى ما واسين مشى يروح يصدق يقرانوهم يكشاسن تي كوتيفوار نشوى تجي غشا ضد دي كوتيفوار لا لكن وتصدق هو قراي ريفيين يموت تجي مثنا قاين تمنضان دا وهذا يسنتازو وانت تعيونن وهذا احتارم مسمى وهذا احتارم بنادم يموتن وهذا احتارم من الوالدين سن وهذا احتارم من ثاروان سن تقناهم التليفون البنك الشعبي الحشامه سندرهار منايا السي ولد خاص نهارني مره منايا غاهم كارو يتزد البنك الشعبي سما سيجن التصرف مستفز من يتق يتراحيك السي 8 نميري فيني لهم يوشع اش يوشع راهم فهمت لا وهذاك شي ما ستنتنيت النيثنا رمانيني يوشع راهم وكني ويري فين كني ويسيوكشين 8 البنك الشعبي وخصمني خوات خصم وما عليك غاوم العقار ما عليك غاوم الشرف نوم الكرامه نوم ما عليك غاوم عزه النفس نوم ما عليك تجام ذي وذان إيري ويزمار بنك الشعبي كني ويجي موت بنادم 50 سنه كني وتختصم البنك الشعبي غاوم كارو غاوم كسين التليفون وما نايا لفوت ذا يومي تجاد يوم يريفين وتجيبو ذي البنك الشعبي والبنك الشعبي ما عليك تجام ذي وذان وزماك يوم يتعامل مني ما عليك غاوم الشرف نوم وزماك يوم يتعامل مني ويوفيكني وغاوم بوور يوفيكني وذي مذراري خصاتنيني وانا تحمل فيه المسؤوليه قيري فين خميت قاخي مذرار الربعات يتقسس نرحال ايوا شارح طاي دايري فين من دومي البنك الشعبي واش يتعتبر كني وذي مذرار مالا من دومي محمد علوي تجاكني وذي ديال الريف يبلع خاوم واش ذي مذرار مالا ومي قان الدر المرا وجود ومي قان الدج ومي قان الدج يتقساو من حارخه فيه التسم ديال الربعات يتسد يتقسى سواري يقتجبيد باش هذا يشوه وهذين من غتشوه قايا وارينو واضح وابرا ما تقصد ولا وارينو واضح يجزي الطافي توارايا وارينو وسمى المناسبة هو وراء سيمانة النيعدان نغدق سما ذي اللايف استورد خيريفيان نغسقى رغم أنه قانش سما كشخص نخ كعائلينو رمخزن عما سوا يحكى عما سوا يكثي عما سوا يوي غير حبس قانش مين تكخامو تخيريفيا لأن أي يعرفي الشي عمود أخمي الشيخنش أي ثيمات ثرو أخمي ثرو يما أي بابا سن بنادم يموت أخمي يموت بابا أري أي يعرفي الشي تربحا أخمي الشومة من روح النثني
قسن تسمى يا وارينو الجين دايس الا قيوبا قارب اللي مخزن يشنا قوا ذي السقساشة اغزي الخبثاء من يوضن اغزي القوار بسما تصيدش قوار او الحمد لله 90 دي ريفيين ارين خاسدين وجمين وهذا سنين يجوا شمكاكا قاعدة خاص السوار يجوا معاش خاص نخت من يعني ولكن ويجيبوا ذو الفرصة موارع دونك ذاني تا يثما سما اي ريفيين خاطر غير مذايث مثلا نخسني خوا نخس نقارهم معليك تسمى غاهم الشرف نوم معليك غاهم الكرامه نوم معليك تسمى تسنم القيمه نوم إلي وزن ماضي تجرأ البنك الشعبي خاهم يحشني خاهم يبوصاني خاهم يراع لكن بما انه هو غاهم بالشرف ورد الكرامه ونيد غايا سنه خاهم يراع هاكم رخو كني وجين كني وذا سمحن ديال الوالدين نوم ذا سمحن سما بابا ثوم 40 سنه اللي تختصن الحلم من ستوار جنس يا حاضي نضر دوك شارنا الريف ذي تمسامان ذي تازاغي ذي بنتياب ذي الناضوع ذي الحسيمات ذي بقوين ذي ذي الحلم وريفي يا الزخمي غيمث مسكين اخذ تارت شارني ذي نيكتف مسكين راح نص واخا يموت لكن منايا يتوحر مخاوم ونش السنخ ريفيا السنخ قي على يقين باللي ثروة نوذانينا والله ما ديك سنة 8 نزنزير بانكا وطا نشقي على يقين ثروة سنت يسيت سن اقسم بالله ما الحسب نربانكايا ما يمي لانه ينا تعجيب سن ويسني عارن نعمود يتعجيب سن وين يتهلكن يتعجيب سن وين يتدزن يتعجيب سن ويخاصني عفسن امني كيني وذانيري في ينتفنس وعمود وا شك شناسن رخيع شناسن تفاق دافع خاسن متخاسن شما ضحى خاسن يشاهيش واش يتويري لكن والنثي نقن محمد علوي البنكة ود المؤسسة تنسن الشاثن تنقنطن قاناش محمد السادس مزيان يريفيين دي اوروبا ما مش عاد توغا عادي تقطع تسواد الحسن الثاني يغتصب يما ذناغ يغتصب يسما ذناغ ينغى غيث ما ذناغ ينضريث ندان يزر تخاس ندير ربحة يريفيني مدراري خصها زي صنع طارف نشزريخ ندير وسط ندوس الضوف تسواد محمد السادس الحسن الثاني وانيتا ينغى سما باباس ينغى سوماس ينغى يعرف مونتي تسواد الناس ما يمي واتقد سواد انجيلا ميركل نقتني هولندا يشيو كشتينا تشتي كشن الجوع ابو الجوع ما يمي ولكن خمين قايورنا وتقبرم خمين قار هذا يتقسو مرحال ما غايتقسو مرحال لان ثيث تمار زاكوت ناس زادهم منيني ترد قني حنا مغاربه الملك مزيان حنا الروافه فينا الخير عارف يفرح عارف ما لا يزدغشوا ما شو مغربي الناس نتوما الروافه راه رجال تعجيب سرحال هذيك استقميجات هذيك الساعه راستيكش والمهم موي كيما دياس يجو سوري تفرج لي تتزقامي الناس راه الاسلام انتشر الاسلام بفضل الامازيغ المازيغ ما تسندني انت سي الدنيا شايك زرع بايا شايك سناوه شايك تساور اذا شنو مسنين نجو سوري قال الاسلام ديك النيوي انسان ما غالي ان بنادم وغاصبو الثقة ذي النفس بنادم مرة ضعيف الشخصية ضعيف النفس ويسين وغاصبو الهوية وغاصبو الانتماء مرة الناس غابز تعجيب سرحان لكن بنادم يتجا قوي السلمين يعني واخا الناس باز نخنا شمو ورد عفان وجدي تاري الخبا مع الاسف سما واد الواقع تيذات تمار زاكوت لكن انقي من قاطيدتا انقي مسمى نسور انقي من سفاقه ولو انقي واحد سنجي الكره الارضيه وقا انا يا عماسه ديالي لكن انقي مقاخه ورمتيذات ولو سما يقسو مرحارني عصبهم ني خيقم لكن اور نتيذات تغيمه تيذات تمار زاكوت يقصح وتقبرني لوني غاد جوري دا يقبر نتيذات لكن وزين زارم إلا في ذات وهذه تجي شن حاجث النغني براء في ذات إذا أنا نعقب سما أورني خاصة 5 مينوت رخوكا كوا خصي 4 ساعات إذا نيخ باللي 4 كوا دير وقتك ني وجات منظام تاع قوم ذا شار نطنطرن كني وسما يوميا كني يومنا كني ويومينا كنو من غتقم عوضا تحت الجم عوضات السيور مثل تزمم الصمت أوس المناسبة نش بنادم يموت باباس ذاني تادي اوروبا راغي غاس مهم السيور خاكيدس ني غاس الله يرحم الوالدين ثومات بابا شي مده تسمح ذايس تربانكا الله يهديك سكايديجن اوديو الناس نيو ذاني ريفيين سما سيور ديكي ريفيين وبالله الا يوكير
وإن نشوى زما ياش كوا زمان نشيك زمان ذبابا مش انا 40 سنه بانكو ذبابا يمضرن داني تسمح نداياس ذبابا ومواخد تصمم جا سقان الصندوق قد بابا الشكا صاحبي وزماتيني الكلمه حق واش كني ومادي وذان ماد الشمايت ماد الكبار اللي دار الدار جايه واش باباش نغينك صاحبي سمح ندايس نضرنا جده 40 سنه انت يتخطص وسط شحال من الثمانيات وسط شحال وين باش تستاز اوديو وتكبو قارنش اوديو سيور دوا صاحبي سيور ان الا وزما نسيوريك ثمغاط النص الله يديك اني دي جموا ورا يمينو كما انا ينتعانا الزايز ما انا الجريمه خاص نسيور يخصها نفضع الناس لا وزما خمينو ايوا مي وزما لا سما لا يرفد عليك نشوني ان شاء الله هذا ماني الصراحه يوذان ويستهج سما مينا سما حتى اخذ الدافع على الله ما يستهج المهم نكمل الموضوع على نسبه ثانيته